السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا في هذه الحصه. في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون. الوغ شفنا الحصه الاولى البروبوزيسيون، الحصه الثانيه فونكسيون بروبوزيسيونيل، الحصه الثالثه لي كونتيفيكاتور. دونك اللي ما شافش الحصص الاولى يسبق من الحصص الاولى باش يفهم هذا الشيء. وبطبيعه الحال دابخي لي كونتيفيكاتور من الاحسن vous passez les exercices d'application, les exercices الاولين باش تفهموا شي شويه في les propositions avec des quantificateurs. Maintenant نشوفوا les opérations sur les propositions. alors داكشي اللي قبل كامل كان الهدف منه هو نتعرفوا على les propositions soit avec les quantificateurs soit les propositions العاديين sans quantificateurs. Maintenant شفنا proposition نشوفوا شنو هما les opérations. les opérations lorsqu'on dit une opération sur les propositions بحال مثلا كنقول une opération sur les nombres، كنقول مثلا عمليه على الاعداد، العمليات على الاعداد كنا كنديروهم سواء في الابتدائي سواء في الكوليج مثلا او لا في ترونكوما ولا العمليه دائما كنديروا العمليات على الاعداد، ولكن زعما بديناهم في الابتدائي. هنا نفس الشيء غادي نديروا العمليات ولكن على لي بروبوزيسيون. لا نوسيون ديالنا هي لا بروبوزيسيون. اول اوبيراسيون اللي عندنا هي لا نيغاسيون. دونك في هذا الفيديو جو في تريتي لا نيغاسيون. شنو معنات لا نيغاسيون؟ لوبيراسيون الاولى على لي بروبوزيسيون. دابور واحد لا رومارك مهمه تري امبورطونط اللي ما قلتهاش قبل وخليت الوقت حتى دابا نقولها. ممكن اون بروبوزيسيون كيما خديتها عندها دو بوسيبيليتي، سوا غادي تكون فري سوا غادي تكون فوس. كنديروا واحد لا طابل بهذه الطريقه هذه، واحد لا طابل. هاد لا طابل كنديروا فيها واحد، الطابلو كنديروا فيها واحد كتعني هاد البروبوزيسيون فري اولا نديرو فري، يعني هاد البروبوزيسيون يا اما غتكون فري يا اما غتكون فوس، يا اما كنرمزوا ليها بواحد يا اما صفر اولا في اف. الا كتبت واحد كيعني بروبوزيسيون فري، الا كتبت زيرو كيعني بروبوزيسيون فوس. هاد الطابل هذا تنحتاجوه تيساعدنا غير في هاد لي زوبيراسيون باش نفهموه مزيان. كيساعدنا فقط في هاد لي زوبيراسيون باش كنفهموا هاد لي زوبيراسيون مزيان، هاد لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون باش نفهموه مزيان. Alors une proposition peut être vraie ou la fausse, mais pas les deux en même temps bien sûr. S'il est vrai, donc noté par 1, s'il est fausse, alors noté par 0. Là quand vrai, noté par 1 ou là noté par 0. Alors quand on dit VF, la table تتسمى table de vérité, table de vérité. ou la table de vérité, table de vérité. هنا table de vérité يعني de vérité بالعربية قيمة الحقيقة، يعني واش فري ولا فوس. هذا هو المعنى ديال فيريتي، اولا كنقولوا فالور دو فيريتي سا فو دير قيمه الحقيقه، واش فري ولا فوس. ندخلوا دابا لا ديفينيسيون ديال هاد اوبيراسيون. alors la négation c'est une opération sur les propositions، ولكن maintenant غادي نشوفوا غتكون هاد اوبيراسيون فقط على اون بروبوزيسيون بي. دونك الا خديتي واحد بروبوزيسيون بي غنديروا ليها واحد اوبيراسيون. الا خديتي بي هي هادي غنديروا ليها لا نيغاسيون. الا خديتي بي هي هادي ها بي بار. لا نيغاسيون كنرمزوا ليها بي بار ولا كنديروا بحال هكا نون بي، كتقرا هادي كتقرا نون بي اولا بي وفوق منها بار، كيعني درتي ليها لا نيغاسيون، نفيتيها درتي ليها لا نيغاسيون. حنا غنديروا الطاب دو فيريتي بور كومبروندر هاد لا نيغاسيون. دونك الا كانت فري ولا نيغاسيون ديالها راه ممكن تفهمها غير من المصطلح غترجع فوس، شي حاجه فري ونفيتيها غترجع فوس. الا كانت فوس ونفيتيها غادي ترجع فري. الوغ شنو هي لا نيغاسيون دون بروبوزيسيون؟ définition. شنو غتكون لا ديفينيسيون؟ لا نيغاسيون دون بروبوزيسيون شنو غتكون لا ديفينيسيون؟ alors la négation d'une proposition P est la proposition qui est notée P bar ou non P, telle que la proposition P bar est vraie si la proposition P est fausse et la proposition P bar est fausse si la proposition P est vraie. يعني كتكون متعاكسة مع P. Très bien. وهاد لا نيغاسيون دونك كيتسمى ايضا كونيكتور لوجيك اونير، وكنعرفوه بهاد لا طابل دو فيريتي اللي درناها. تري بيان. دونك شنو هي لا نيغاسيون؟ هو العكس. الا كانت بي فري بي بار كتكون فوس، الا كانت بي فوس بي بار كتكون فري.
مزيان هذه هي لا ديفينيسيون. Maintenant on passe quelques exemples. Exemple. Alors exemple مثلا هذه هي proposition هي هذه B مثلا 2 plus 3 égale 4. جا شي واحد قال لك 2 plus 3 égale 4 نفي هاد لا proposition. شنو هي غتكون P بال؟ نفي هاد الهضره هادي. جا شي واحد قال لك إلا جمعتي 2 مع 3 عطينا 4. شنو غيكون الجواب ديالك؟ غيكون الجواب ديالك هو 2 plus 3 ما تتساويش 4 donc différent de 4. Un autre exemple. لاحظوا هاد B كانت فوس 2 plus 3 égale 4 راه فوس ولكن 2 plus 3 différent de 4 vrai. هادي فوس هادي vrai. براتيكمون هكا تنديرو لا نيغاسيون. براتيكمون خصك تعرف كيفاش دير لا نيغاسيون هادي كتكون ضروري في الكونترول وتحتاجو هاد لا نيغاسيون بزاف هاد لوبيراسيون. كاع لي زوبيراسيون خصهم يضبطو مزيان خصنا نضبطوهم مزيان. Deuxième exemple, par exemple, proposition Q, 2 inférieur 5. شنو هي لا نيغاسيون ديالها؟ 2 inférieur strict 5. شنو لا نيغاسيون ديالها؟ لا نيغاسيون ديالها هي 2 supérieur. Alors imaginez-vous شنو غتكون لا نيغاسيون. وقفوا الفيديو وكملوا وشوفوا الجواب ديالكم واش صح ولا لا. Donc la négation de 2 inférieur strict 5 et 2 supérieur ou égal 5. يعني لاحظوا inférieur كترجع supérieur ou égal. إلا كان supérieur ou égal كترجع inférieur. La négation ديال la négation هي la négation نفسها. إلا درتي واحد la négation deux fois donc كترجع للبروبوزيسيون. هذه غنديرها في البروبوزيسيون تحت. Q donc 2 إلا كان 2 inférieur à 5 donc Q bar la négation ديالها هي 2 supérieur ou égal 5. نحاولوا نفهموا هاد لا نيغاسيون ديال هاد لي سامبول. يعني نقدروا نديروا الطابل هنا لا نيغاسيون دونك ايغال لا نيغاسيون ديالها كترجع ديفيرون انفيريور ستراك كترجع سوبيريور او ايغال سوبيريور ايغال كترجع انفيريور ستراك نفس الشيء ابارتيان كترجع نابارتيان با. هذا الطابل مثلا inclus كترجع n'est pas inclus. donc هادشي ce qu'il faut savoir donc لحد الان. هذه لا نيغاسيون مزيان. هنا نحاولوا نفهموا علاش inférieur strict كترجع supérieur ou égal. حاولوا تفكروا فيها تفكروا علاش inférieur strict كترجع supérieur ou égal. وقفوا الفيديو حاولوا تفكروا فيها بزاف تفكروا فيها مزيان ورجعوا شوفوا لا ريبونس. لاحظوا قراو معايا هذه جوج inférieur strict 5. شنو كتعني هذه؟ جوج صغار strict من 5. شنو غيكون الضد ديالها؟ الا قلت لك انا جيت وقلت لك مثلا جوج راه صغار قطعا من 5 شنو غيكون الضد ديالها؟ الضد ديالها هو ان يقدر تكون تساوي 5 يقدر تكون كبر من 5 يعني supérieur ou égal 5. donc c'est facile à voir. 2 inférieur strict 5 الضد ديالها الا قلتي جوج صغار قطعا من 5 الضد ديالها غادي يكون هو يا اما غتكون تساوي 5 حيت الا كانت تساوي 5 فعلا غتكون كي فوس مثلا عفوا هو غيكون العكس ديال كي. الا كان 2 مثلا جيت انا قلت لك 2 inférieur strict 5 صغار قطعا من 5 العكس ديالها ولا الضد ديالها يقدر تكون تساوي 5 يقدر تكون كبر من 5 دونك 2 supérieur ou égal سي بون. كاين لا نيغاسيون دي بروبوزيسيون كونتيفيي يعني فيها دي كونتيفيكاتور. هنا خصنا ناخدو البال مزيان هذا يكون. الوغ ناخدو بروبوزيسيون ناخدوها كوم بروبريتي بزاف ديال لي بروبريتي ناخدو دونك بروبريتي. عندنا لي بروبريتي في هاد لوبيراسيون هادي بروبريتي. واحد البروبوزيسيون درتي ليها لا نيغاسيون دوزيام فوا غطينا هي بي.
بروبوزيسيون في احتياج المرض عطينا هي حاجه واحده اخرى. واحد بروبوزيسيون كونتيفيي في هاد لي كونتيفيكاتور هادو كيلكو il existe au moins عقلوا معايا على هادي درناها في لي كونتيفيكاتور عفوا il existe au moins x appartient à E tel que P de X. شنو لا ليغاسيون ديال هادي؟ إلا كانت P هي هادي، إلا كانت P هي هادي، شنو لا ليغاسيون ديالها؟ هادي الأولى، هادي الثانية، شنو لا ليغاسيون ديالها؟ بروبريتي الثانية. لا ليغاسيون ديالها P بار شنو هي؟ il existe au moins تترجع quel que soit x appartient à E. هنا appartient ما كتقلبش، ماشي كنقلبو كلشي، خصك تعرف شنو كنقلبو هنا وهنا شنو كنقلبو. وهنا كنديرو لا نيغاسيون ديال هاد الشيء هذا، ديال هاد لا فونكسيون بروبوزيسيونيل حتى هي كنفيوها، يعني كنديرو العكس ديال داكشي. وهنا نعطيكم دي زيكزومبل. وإلا كانت il existe au moins قلنا كترجع لا نيغاسيون ديالها كترجع كيل كو سوا، وإلا كان كيل كو سوا لا نيغاسيون ديالها كترجع il existe au moins. الوغ إلا كنديرها بحال هكا، واحد لا بروبوزيسيون بي دايرها بحال هكا، quel que soit x appartenant à E, P de x, تترجع la négation ديالها P bar تترجع il existe au moins x appartenant à E tel que P de x. شوفوا معايا مزيان هنا، شوفوا هاد لي بروبريتي هادو ثلاثة ديال لي بروبريتي، لا بروميير، لا دوزيام، لا تروازيام بروبريتي، تخوا بروبريتي. دونك بالنسبه للاولى فاسيل، دونك الا نفيتي واحد الحاجه وزدتي نفيتيها دونك عطيك. بالنسبه لا دوزيام علاش il existe au moins كترجع كيلكو سوا. هنا غنعطيكم على شكل دي زيكزامبل اولا نعطيكم دي زيكزامبل هكا من الواقع. الا قلت لكم مثلا كاين واحد التلميذ في واحد القسم E مثلا جا فوق 17، هذه هي لا فونكسيون بروبوزيسيونيل، دونك هذه هي البروبوزيسيون ديالنا. كاين واحد التلميذ اكس في واحد القسم او جا، كاين على الاقل il existe au moins un élève d'une classe او عنده une note supérieure مثلا 17. شنو هو الضد ديالها؟ كاين واحد التلميذ في واحد القسم، كاين على الاقل واحد التلميذ في واحد القسم جا فوق 17. شنو هو العكس ديال هذا الكلام هذا؟ شنو هو الضد ديال هذا الكلام؟ الا كانت هذه هي بروبوزيسيون بي، شنو هي بي بار؟ العكس ديال هذا الكلام، اولا وقتاش غيكون الكلام هذا خطا؟ وإلا كانوا جميع التلاميذ ديال هذا القسم ما جابوش فوق 17، هذه هي جابوا فوق 17، هذه ما جابوش، العكس ديالها. لاحظوا il existe au moins un élève d'une classe. لا شوف واحد الملاحظه نقولها لكم دائما وتفكروها مزيان. اللوجيك راه ماشي كاين في الدرس هذا، اللوجيك راه كاين في الدماغ ديالنا، راه عطانا الله حنا في الدماغ ديالنا بزاف الاشياء كنستوعبوها، داكشي بنيه فينا في الدماغ ديالنا، هي اللي كيساعدنا باش كنفهموا الاشياء. راه كاين اللوجيك في الدماغ ديالنا، هنا فقط كننظموا كنوضعوا النقاط على الحروف. الوغ هنا حاولوا تفكروا مزيان، طبقوا اللوجيك ديالكم لا ضايف. كاين على الاقل واحد التلميذ في واحد القسم جاي فوق 17. الا فكرتي غير شي شويه، كيفاش غادي نديرو نفيو هذا الكلام هذا؟ اولا شنو هو العكس ديال هذا الكلام هذا؟ هو ان جميع تلاميذ هذا القسم ما جابوش فوق 17. ايوا راه تلاحظ بان هذه ليغاسيون ديالها هي كاين على الاقل واحد التلميذ في واحد لاكلاس جا فوق 17، ضد ديالها جميع تلاميذ هذا القسم ما جابوش فوق 17. دونك سي سا، دونك اكس او موان كترجع كيلكو سوا. ونفس الطريقه الا قلت لك جميع تلاميذ هذا القسم نجحوا، العكس ديالها مثلا شنو هو؟ كاين على الاقل واحد التلميذ ما نجحش. وقتاش غيكون الكلام ديالي خطا هنا؟ جميع تلاميذ هذا القسم نجحوا، هاد بوغ تو هي جميع لكل تلميذ، بوغ تو كيلكو سوا ان élève de cette classe. Alors quel que soit x appartenant à E P de x, sa négation كترجع il existe au moins x appartenant à E tel que non P de x هنا عفوا العكس ديال P de x هنا. Comme ناخذو des exemples comme exemple. Donc si je prends quel que soit x appartenant à R, x مثلا 2x moins 4 égale à 0. مثلا هذا بروبوزيسيون هذه هي بي.
شنو لا نيغاسيون ديالها؟ شنو هي لا نيغاسيون ديالها؟ هذه هي بي، هذه هي اون بروبوزيسيون بي. شنو هي لا نيغاسيون ديالها؟ بي بار غترجع il existe au moins x appartenant à R tel que شنو معنى؟ كاع الاعداد ديال x كيحققوا هذه. شنو هو الضد ديالها؟ كاين واحد العدد في R، كاين واحد العدد x ما كيحققش هذه، يعني ما كيحققش هذه يعني ديفيرون، اللي كيحققوا يعني كيعطيونا زيرو، ما كيحققش يعني كيعطينا اون فالور ديفيرون دو زيرو. Quel que soit pour tout x de R 2x moins 4 égale à 0, sa négation, il existe au moins un x de R tel que 2x moins 4 différent de 0, alors il y a la négation d'elle. Donc ce qu'il faut retenir, quel que soit il existe, ou il existe quel que soit, ou هادشي ما كيتبدلش تماما غير الكونتيفيكاتور اللي كيتبدل. Et suivez-moi pour un exercice d'application, نشوفوا كيفاش كنديروا la négation. Donc exercice. Merci de votre attention, نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. you